نفسي أسألك سؤال بسيط مش لاقي أي إجابة ليه بلاقي في قربي منك كل شيء أنا نفسي فيه؟ نفسي أسألك سؤال بسيط مش لاقي أي إجابة ليه بلاقي في قربي منك كل شيء أنا نفسي فيه؟ ليه بنادي الناس باسمك وابقى خايفة إن خصمك، حاسة إني بقيت بسمعك في الهوى اللي بعيش عليه؟ ليه بنادي الناس باسمك وابقى خايفة إن خصمك، حاسة إني بقيت بسمعك في الهوى اللي بعيش عليه؟ ليه بشوف الكل شكلك، ليه بعيش دايما مشاكلك، حاسة اني نصي شكلي واني نصي التاني شكلك؟ فيك حاجات موجودة فيا حبة حبة تزيد شوية، احنا فينا حاجات كتير زي بعض وهي هي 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 كل حاجة عملتها لك، حاسة اني بعيش بدل، ورغم اني ويا بقى في كل حاجة محتاجة